باهي DTEP، سبيطار DTEP، donc ال rubrique هذايا نضيف يشرح clinique. هذا لا لا لا، تهنى تهنى تهنى، جوك باهي. donc ال rubrique هذايا سهلة ياسر، انتم زوز باش تلعبوا طب، انت ال patient، اللطف عليك مريض. ما تقيدش. كيفك؟ انا طبيب donc voilà. لا الملايكه الملايكه كلها ما تقيدش. استنى استنى، دقيقة دقيقه، عاود لي عاود لي كيفاه. hop hop hop، c'est bon. بالله. اعطيني مغاليكا تكا تكا مسيو. معناها تكا بابا. شنو نتكا؟ تتمغزز عليا نتكا حتى نتكا. تفضل monsieur، on n'a pas le temps، يعيشك. اذا بالله ما تحسش الطب ديما اساميهم صعاب؟ ما تحسش الطب ديما اساميهم صعاب؟ انا سي الزغلاوي، سي الزغلاوي انا، وانت شو اسمك؟ دنزقلي. دنزقلي. استاذ دنزقلي. هاي خويا هاي. زهير، انت اجا تكيلي، اجا تمد لهنا. نتمد، يلا يلا. يلا. لا لا، ما يصيرش ما يصيرش ما يصيرش. بالك تقولوا عليا مانيش في لا لا لا. تبارك الله عليك. جوك. اسمعني، انت ال patient، donc le principe تاع ال rubrique سهلة ياسر، donc يلزمكم تعطيونا situation هذيا تمثلوها d'une façon صحيحه، وكل مرة عندكم كلمه. زغليني. عندكم un mot qui va apparaître عندك غادي، تو تشوفوا غادي، وهو le mot va apparaître غادي. عندكم مخد اخرى؟ هكا باش هكا جاوك به، خاطر المرضى في السبيطار لازم ممدودين هكا. هيا فك عليا من الفيلك، انت مازلت حاب نربي وليداتي، من بعد كي نمشي OK. باهي، اجا نقول لك تو باش نعملوا السيناريو نتاعنا بالكدا. voilà. انت patient جاي، نقولوا باش تعمل بوتوكس. والله وقته وقته، tu vois les rides، oui، فما حتى مشكله. باهي. وقته والله. زهير، donc كيف ما قلت لك، انت patient بتجي تعمل البوتوكس، عندك لهنا زوز طب نتاعك، واحد انت طبيب pessimiste وانت طبيب optimiste. زهير. ترابي ما فما كان الخير. باهي. تموت غدوه. باهي، c'est bon، وكيف ما قلت لكم راهو عندكم كلمات باش تظهر، وكل واحد باش يشوف الكلمة يلزمو يبلصها في ال texte نتاعو. OK. يلزمو يحطها في ال texte نتاعو. باهي، اخرجوا لي انتوما لتوني نعطي ال top نتاع. نضال، جاء الوقت اللي يلزمني نقول لك فيه بالحق ما عندك كان الرجال، برا على روحك، امشي على روحك. باهي، يلا، 3 2 1، top عندكم. Qu'est-ce qui se passe, monsieur؟ Rien، absolument rien، مانيش مريض، جاي باش نعمل شوية تجميل، فهمت؟ Alors شوية تجميل، شنو هو؟ خبي هذيك الشيء الابيض اللي Qu'est-ce qui se passe؟ ظهر من فمك، سنيك s'il te plaît، سنيك، عندي فوبي من السنين، ما تورينيش سنيك، OK؟ كلموني وافهمكم مسكره. الكلمة الاولى خبزه، عندك يمين. خبزه. ها. ارقد. شكون الخبزة؟ ودي ارقد ارقد. رقدنا. باهي، نحب نقول اللي نشوف عليه هكا عليه. خبزه امين. خبزه. باهي، نحب نقول لك اللي انت ممكن كليت مرة خبزه سنيك طاحوا، هذاك علاش ولا عندك فوبي من السنين، اما باهي، خبزه تحطت بالكدا. انت تموت انت. باش تموت، ارقد. Voilà donc. Bon، انا اللي حاجتي بيه. Oui. خليني نعلمكم مادامكم انتم الطب. الكلمة نتاعك manège. الطب انتم، انا وجهي هكايا يظل لي تقولش عليه manège من كثرة ما فيه des rides ومن كثرة ما هو OK، معاك مسيو، قندزلي، امورك واضحه. قندزني كثر من امثالك، قندزني كثر من امثالك سيدي خويا. تمد باهي، باش نبداو متفاهمين، انت كي حبيت تعمل عملية تجميل اي. هكا في مخيلتك تحب تشوف فمك الفلسه؟ سليم. Oui. انا نحب ننفخ هذوما، هو جبت، خلينا نكملوا. Voilà. نحب ننفخ الشفايف هذوما، نحب قلت نحب ننفخ، ما نحبش نشرقهم انا. لا تاكيد. نحب ننفخهم حتى يوليو هكا خارجين لبرا، هكا طبقه على طبقه. يا نونو محلي، انا بلودي محلي، trop sympathique، محلي زوزو. علاه انا اللي أمين، نفخ خير ثوم. مني. ارقد. انت الحالة بتاعك هذيا على خاطر ريحتك بالثوم، ريحتك بالثوم. ما سكر فمك وتكلم. شو انت راك باش تموت. انت زاده باش تموت. باب عندك زهير باب تو. شوف شوف ما دامك جبت باب الموت نعلمك. تبارك الله عليك. voilà امشي شيشة، امشي شيشة وقهوة. qu'est-ce qui se passe؟ دلوني شوية. مهريش عندك عزيز مهريش. بالنسبة تبعني عايشك امان، تبعني نبنيو الدنيا جديدة. يفضلك. Il est sympathique. اسكت اسكت نتكلم معاك. كلمتي تو يهديك، كلمتي تو يهديك، نقول معاكم كلمة. voilà donc هنايا donc شنو نسألك بحاجة؟ donc قبل ما نعملوا عملية فما حاجات لازمهم يتعاملوا. Tu comprends؟ Voilà. Donc a priori لازمك تقوم في الصباح تشد ال partie هذه نتاع جبينك، خاطر بعد نعملوا lifting. Donc du coup لازمك تنزل عليه بالمهريز لين تتفرتح. OK؟ Donc le fait يتفرتح وقت اللي عندنا un terrain، فهمت، اللي نجموا نخدموا عليه. Voilà. زهير قبقاب عندك. يا شوف انا ما حشيش بوجهي، انا ملي انا déjà هكا je ne suis pas mal. انتم على الحكاية اللي تحكي فيها انت تحب ترد لي وجهي كي تقول قبل عربي. لا attention attention، انا نحب نعمل lifting ونعمل هنا بوتوكس وننفخ هذوما. يا سيدي بقدرة ربي تخرج كيف فرحان. On se calme. يا سيدي قول عملت العار. تعمل بوتوكس. اي شو اسمك انت؟ فرحات. فرحات بوتوكس. انت لازمك حاجة، انت لازمك لوحة لهنا، خاطر انت راسك ال coupe-ongles. لازم تتبدل منك. ايش قولك يا دكتور؟ لوحة عاد لوحة من غير ما تفركسوا. هاي لوحة يا ولدي ركزوا معايا وريني جو خوسه عليك لو ميك ونسمع très sympathique يفضلك عتيق يحبش ما عادش عينه في ال lunettes. خليني من اللي ريتك تعمش عرفتك vraiment طمش. انا قاعد نخزر من غادي شو عزيز كلمتك. ارقد. اسمع نحسك هكا تقول كلسيتة. كلمتك عزيز. تقولش عليك لبس كلسيتة، علاش مش بلوزة اوسع؟ كلمة عزيز هذه، كلمة عزيز عندك كلسيتة. كل c'est passion، كل c'est passion. هو يحب يقول الكلمات الكل. قالهم يحب يعمل واحد، يحب يعمل مونودراما. Voilà OK. Donc هنا في ال clinique نتاعنا نستعملوا حاجة très spéciale. Donc ما نعملوش بونج، tout est naturel. Donc voilà. Donc كل شيء نعملوا حسب رايك شو باش نعملوا كالسيتانيتنا et تتمدي. Voilà tout est naturel. هنا عندنا ما عندناش rien de chimique de pathétique. Voilà. زهير mauve. Oui mauve. انا نقول فك علينا من الكالسيتا، surtout اذا كان الكالسيتا اللي باش تختارها لي لا تولي موف، تختار لي لونها موف. انا عندي من الموف الحساسية، donc يعيشك باش تعمل كالسيتا اختارها collant transparent couleur chair couleur chair. Voilà voilà c'est bien. زعما كان الخير. امشي enchaîner كلمات يعيشك وتين عليها هذه موف. يلا oui يلا موف اكثر من بعد الموف هنا في الموف. ورده ورده. انا نحب نقول لك حاجة برك، اللي انت واحد باش تموت ان شاء الله انت قبلي، اثنين ياسي non ثلاثة، اللي انت عندك ورده لهنا وهذه هي اللي مرضتك وباش تخليك تموت، اللي هي هديتها لك صاحبتك اللي تكرهك. Bon انا psychiatre لهنا. ياسي ما تخوفوش، قلت ربي فما كاين الخير والجو والجو يا غياب، قلت ربي فما كاين الخير. يلا تبع بيديك معايا. ما فماش الجو، يا غياب قلت ربي فما كاين الجو. كلمتك عزيز عتروس. يا بابا هاي تو باش نعملوا échauffement عتروس. يلا échauffement عتروس. مازلنا ما عملناش échauffement عتروس. يا برا ولا échauffement عتروس باش كي تدخل العملية اي فاز لازم نعملوها لك ça va. OK échauffement عتروس. شو انا راني عديت برشا برجولية توا حاجة مثلي. كلمتك كراوكي زهير، كراوكي كلمتك. اسمع اسمع d'ailleurs الزوز طبه. زوز طب كي يبداو يتكلموا ويشوفوشيو على بعضهم تقولوا عاملين كاراوكي. كل واحد فيهم على الاخر. والله زهير tu as excellé. Vraiment زهير il est magnifique le mec زهير هذا. ديما معاكم. Pour معناها pour récapituler. Voilà. Donc شنو باش نعملوا لك انت finalement؟ معناها كي يشوف وجهك هكا ما تاخذهاش بالخاطر. Voilà. Donc شنو نموك في شكاره الكل نسكروا عليك وريا رحمان ما عادش فيك حتى شيء. حر معناها. اي non ما تصلح حتى شيء في راي سامحني. اللي عنده البيانو ولا شكون اللي عنده البيانو؟ بيانو في شكاره. انا فما حتى مشكلة. Qu'est-ce qui se passe؟ Voilà. شوف étant donné باش تحطوني في الشكاره. J'adore étant donné. Quand même اللي باش تحطوه في شكاره عنده الامنية الاخرانية اللي يتمناها. ماذا بيا كيف تجيو باش تلوحوني شكاره في البحر على انغام البيانو parce que لا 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 لا. برافو برافو يا جماعة، bravo، très très belle présentation. يعطيكم الصحة، تصفيق عليهم مرة اخرى. Merci merci. Très très bien. C'était magnifique. اعمل دزه، اعمل دزه public، اعمل دزه. نحب اسمعني، نحب تصفيقه اقوى يا جماعة عليهم على خاطر c'était pas facile الفزه اللي عملوها توا. يعطيكم الف صحة. غير ارجع اقعد على روحك.